سجاد. ها. تعال اقول لك، لقيت لك وحده تخبل. يا الله. ولك تجنن. كل القران. محمد، بيضة والعيون Yes. زرق. ايه. متباوع لها عيونك يغزرن من البياض مالها. فدوه. تجنن. هسه هذا الباب لو فتحته وتصيح لها كاتي تجي لك تركض. اسمها كاتي؟ إيه. يعني بالجنسيه لو إيه. الحقيقي؟ لا، شي دلع. اي، شنو إيه. اسمها؟ ما ادري شو اسمها، بس يسمونها كاتي. إيه، يا الله. اي، هسه باع، بس افتح الباب سوي لها، سوي لي، شوف تجي تركض تركض عليك. شنو؟ بزوني، شني؟ صار لي ساعة تحكي عن بزون. اي. قولي بالقران. والله. انا عبالي جايبت لي مرة. خايب ولي، جبت لها مرة؟ اقول لها بزونه تجنن. يما، ايش بيك انت؟ شنو مرة؟ ما اجيب لك مرة. وشو، انا عبالي مرة، صار لي ساعة تعطيني مواصفات، طلعت على بزون. اي. والله بس تجي من شوتها. هلا ايش حدك؟ هاي البزون. خبل. والنبي. عبالي جاي سوفي على مرة، انا متونس. لا، مرة ما اجيب لك، انا قلت لك. ليش؟ ايش قلت لك انا؟ بعد انت تعرف.